سبحان الله العظيم اخوتي، سبحان الله. كما كيقولوا اللي حفر شي حفره كيطيح فيها، وكيقولوا يعني اللي حفر ما يغرقش، باش ما تجيش غارقة هو. والله الا كنتذكر عاد هذاك النهار هاد يعني لبنى كتقول لسعاد وعا دخلي وخاصك تدخلي للحبس وما عرفت شنو، المهم بحال هكايا تدخلي للحبس ما تدخلي للحبس، الا عاد الدراري انا غنشدهم لك. يعني ما حنات فيها ما والو، ما قالتش مثلا لا راه مسكينه غتخلي ولادها، ولا كتقول لها الا عاد الدراري انا غنشدهم لك ما تخافيش، الدراري غنشدوهم غنتكلفوا بيهم ما تخافيش، زعما كاع ما يبقاو فيك الدراري. وسبحان الله داكشي كامل اللي تمناتو ليها. دابا هي البارح كتوجد الماليطه ديالها، قالت لك باش تمشي للحبس، خايفة يعني انها تمشي للحبس، وكتبكي على بنتها، كتقول لك غيفارقوني على بنتي. وكنقول لها شتي بعدا يعني جربتي ديك المراة مسكينه اللي مفارقه بناتها جوج ماشي عا وحده، وهذه عامين ولا شحال وهي مفارقاهم، ومني كيكونوا مثلا جالسين حداك وكيهضروا فيها وهذا، ما عمرنا شفناك زعما تكوني مثال، حيت راكي مؤثرة، يعني مؤثرة في هذا العالم الاحمر. مثلا تقولي لهم شوفوا قدامي انا ما تهضروش في ماماكم، قدامي انا ما تقولوش هادشي على ماماكم. الام تكون كما بغات تكون راها كتبقى ام. يعني هادشي اللي كنا كنتمناو نسمعوه. او لا تقولي مثلا الحبس ما عمري كنتمناه لشي واحد، ما عمري نتمناه لك، حيت راه عندك سميتو واخا بغيتو لك، ولكن راه ما نقدرش، حيت كنشوف دوك جوج وليدات غتفارقيهم غيبقاو فيا، ولا غتبقاي فيا حيت غتفارقيهم. ولا هي لا كانت كتقول ليها لا دخلي للحبس، خاصك تدخلي، خاصك تدخلي، ما غنتهناو تندخلوك شحال هادي كاع قبل ما يدخل راجلها. سبحان الله كان كيقول ليها حتى هو انا اللي غندخلك للحبس، انا اللي غندير لك، انا اللي غندير لك. هي عاود سبحان العلي القدير، ما تعطل والو، تدخل هو شوية عاودها هي المراة ديالو الثانية يعني في الخطر. اش غنقول لكم اخوتي، الواحد يتقي الله سبحانه وتعالى، ويعرف ان الدنيا دواره، ويعرف انه يعني اللي كيتمناها لخوه المسلم شي حاجة خايبة ولا شي حاجة مزيانه، اي حاجة كتمناها لخوك المسلم، المهم الناس عامة راه كتجيك، كانت مزيانه راه الملائكة كتقول لك لك وله، كانت خايبة راه الملائكة كتقول لك لك وله. يعني راه الواحد خاصو يتقي الله سبحانه وتعالى، واللي يتمناها لواحد اخر يخاف انه تجيه. هادشي اللي كاين اخوتي. المهم بلا ما نطول عليكم، جيت نتقاسم معكم هاد الخبر هذا، اللي صراحة ماشي ما بقاتش فينا، بقات فينا، ولكن يعني الواحد خاصو مني يكون مزيان ومني يكون بعاد على سميتو، يبعد على المشاكل ويتقي الله سبحانه وتعالى، ويعرف راه ربي كبير، ماشي الواحد يتفرعن. وشحال انا بعدا والله العظيم كانت كتبهرني بداك التفرعين وبداك اللي سميتو، والله تندير لك، والله تتشوفي شنو كنسوى، والله ما عرفتينيش راه انا وانا وانا كنموت واقفة، وانا ندير وانا ندير وانا. الواحد ما خاصوش يتأنى وما خاصوش يتعنى بالقوة ديالو، حيت القوة لله جميعا، القوة لله سبحانه وتعالى. المهم كتقول بان راه غيفرقوها مع البنيته، غيفرقوها في حاله ما الا ماشي بنتها، وفي حاله ما الا ما عندهاش الوثائق بان يعني مسجله بسميتها وهذا باش يتاكدوا انها بنتها، يعني ما غيخليوهاش تدخلها. اما الا كانت بنتها، انا اللي كنعرف ان يعني ما غيفرقوهاش مع بنتها ولا ولدها. واش ناخر وضحكتني حيت يعني بزاف ما فهموش la vidéo ديالها اللي خرجت بها، كتقول وانا الحمد لله جمعت وراقي، غنمشي نتجمع براجلي وغنمشي ندير براجلي داكشي كامل، راه باش تقلي السم للزوجة الاولى لسعاد، يعني باش تقلي ليها السم وباش زعما كاع الا دخلت كاع الحبس كاع ما تضحكي عليا رانا غادي عا نمشي عنده، يعني باش هكا عاودتي راه هي غاده وباقي كتحفر في ديك المراة مسكينه. راه اش غنقول لكم، تزوجت بيه وكتحفر فيها، دخل الحبس وكتحفر فيها، كتقول لها مثلا انا كنمشي نشوفو انت لا وهذا، ودابا غاده للحبس وكتقول لك غتمشي تجمع معاه، غتمشي تجمع معاه وسميتو يعيشوا حياة سعيده. فين غتجمعي معاه؟ راه رجال بوحدهم والعيالات بوحدهم، راه ما يمكنش تعيشي معاه يعني بحال راكي في دار وسميتو. راه مؤسسة هذيك، راه مؤسسة تربويه، راه يعني راه هو في جهة وانت في جهه، ما يمكنش يعني تمشيو تعيشوا كما بغيتو. قالت لك غير يرعى زنوبه وترعى زنوبه، علاش ما دخلهاش معاه باش يرعاها؟ راه ما يمكنش. الاخت لبنى، حنا كنتمناو لك ان شاء الله يا ربي الفرج، لهلا يكتب الحبس على حتى واحد، الله يفرج على كل واحد، الله يهدي ما خلق. حيت اخوتي راه شفنا العجب في هذا العالم الاحمر، داكشي باش كندعيو بالهدايه. اش غنقول لكم، المشاحنات والحب الانا عوض حب الخير للغير، يعني كما كنحب سميتو، كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: لن يؤمن احدكم حتى يحب لاخيه ما يحب لنفسه. كنشوفوا بالعكس، الواحد باش يجمع المال وباش سميتو كيدير المستحيل، ولو على حساب الابناء ديالو، ولو على حساب الوالدين ديالو، ولو على حساب، سبحان الله وحق الله العظيم، الا زعما شي وقائع في هذا العالم الاحمر، والله الا الواحد كيتخلع. اي والله كاين غير المشاحنات سميتو عوض الاتحاد ديال الامة الاسلاميه. فينا هو الحب في الله؟ فينا هو؟ اش غنقول لكم، لا اله الا الله، الله يهدي ما خلق. زعما هادشي اللي ولينا فيه في هاد العالم الاحمر، الله يهدي ما خلق. صافي، هادشي انا اللي كنشوف بعدا، والله كيخلع صراحة والله. المهم اخوتي، سمحوا لي في الاول كاع ما سلمت عليكم، سمحوا لي بزاف يعني الا غبت على القناه. والله العظيم راه كنمشي كنتفرج، كنقول غنهضر في هذا الموضوع، غنهضر في هذا، كنصدق ما هضرت في حتى واحد والله الا، حيت بقوة ما يعني ديك تراكم تزاحم الافكار وتزاحم المواضيع وهذا، كنصدق ما هضرت حتى واحد. المهم اخوتي، اللي في شي محنة الله يفرج عليه، واللي خارج الطريق الله يهديه. وش غنقول لكم، الله يهدينا جميعا الى صراطه المستقيم. وصافي خوتي، المهم هادشي اللي كاين في هاد سميتو. والله ما عندي الوقت باش هكايا نجلس ونهضر، خاطفه واحد شوية قبل ما ندخل الخدمه. المهم نتمنى تلقاكم la vidéo في احسن الاحوال وبصحه جيدة ان شاء الله. تهلاو في راسكم اخوتي، مع السلامه. المهم ديك الشتا كاملة اللي كتشوفوا صورتها لكم وانا كنهضر ماشي ديال اليوم، هذه سيمانه تقريبا. وكنت واقفة كنتسنى الطوبيس، دازت عليا ديك الشتا اللي كتشوفوا كامله، دازت عليا، فزكت، مشيت للدار كنقطر بالماء. والله الحمد لله على كل حال. ايوا صافي اخوتي، المهم بلا ما نطول عليكم، شكرا لكم بزاف على المتابعه. ما تنساونيش الله يجازيكم بخير من ال partage، من les likes، من التعاليق ديالكم، الله يجازيكم بخير وشكرا لكم بزاف. والسلام عليكم اخوتي، الى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.